صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين يا اختي، واحلى الزهور على الكبيدات. كيف صبحتوا؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ تقولوا لي ندى فينك، ندى فينك. يا اختي جيت لدوبيرتي، توحشتها. مع هاد ال week-end هذا جيت لداري. شوفوا نط فيا هادي يا اختي، كارثة هادي، حق الله انت كارثه. كصبحتوا كبيدات؟ مزيان؟ صحيحتكم هانيه؟ توحشتكم. صافي، ما عرفتش علاش البنات، انا واش غير انا بوحديتي اللي فاش كنتعصب كيبقاو يطرطقوا ليا غير هاد الرقاق؟ ها شفتو، كنتعصب كيبقاو يا اختي يطرطقوا ليا. ما علينا، كيف دايرين؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم الكبيدات، انا راني جيت البارح في الليل، كنت شديت الطريق الفاس. من بعد قلت لحمزة راه ما جبتش الحوايج اللي غنبقى نبدل بهم، يلاه نهبطوا لكازا نمشيو لدويرتنا نطلعوا عليها شي شويه، نجمعوها شي شويه. صراحة توحشت الدار، نتوما عارفين هاد الايام كلهم وانايا في فاس. صافي قلت لحمزة يلاه نمشيو لدارنا حياتي، نجمعوا دويرتنا شي شوية ونجلسوا فيها هاد اليومين هذا ونجمعوا حويجاتنا عاوتاني ونعاودو نهبطوا لفاس. المهم اول حاجة البنات هو انه كنا غاديين لتركيا ومقطعين وكلشي، كان حمزة واخد rendez-vous غادي نمشيو عند صوفيا باش غادي يدير الزراعه، mais مشى علينا البي، مشى علينا كلشي، قسما بالله العظيم. اليوم كنا غاديين، وراه كنت قلتها في ال vlog اللي فات، كنت قلت بانه راه حمزة نهار السبت واخد ال rendez-vous واخد كلشي، راه غادي نمشي نمشيو لتركيا. واش غادي ديروا؟ لا اله الا الله وصافي. المشاكل تابعينا تابعينا، اش غادي نديرو؟ ما عندنا ما نديرو. دابا تنساليو هاد المشاكل هادو ان شاء الله بحول الله، عاد ديك الساعة عاوتاني نعاودو نقطعو ونمشيو، لانه خصو يصاوب الزراعه. ايوا صافي، وهادشي اللي كاين. المهم البنات، ندير لكم واحد الموضوع واحد الجديد. انا بغيت نعرف دابا هادوك الناس، نتوما عارفيني انا ما كنستر والو، عارفيني انني انا ما كنستر والو، ما كنسكتش، عارفيني فمي كياكلني واي حاجة كنبارطاجيها معاكم. علاش معيطين ليا وطالبين مني ندير تنازل، في المقابل تعطوني مبلغ مالي؟ علاش؟ واش من نيتكم؟ ياك ما صحاب لكم انا كنطلب؟ ياك ما صحاب لكم انا راه ما عنديش؟ ناري البنات، ناري البنات، ما عندي ما ناكل، ناري ناري الكبيدات، ما عندي ما ناكل. واش من نيتك؟ راه انا نعطيك الا بغيتي، الا كنتي محتاجه انا نعطيك الشريفه. واش تسطيتوا ولا مالكم؟ تخيلوا معايا البنات عيطوا لي بلا ما خصنيش دابا انا ما خصنيش نذكر الاسم باش ما نلقاوش منين يشدوني. راه ما كذبتش عليكم مرة فايته منين قلت لكم راه جاو وطلبوا الاعتذار مني وبقاو كيحذروني وهذا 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 وهذا. دابا يا اختي بلاتي، دابا غتهبط، خصني ناخذ شي ring light معايا. عيطوا لي البنات قالوا لي السلام ندى، بخير؟ يعني مزيان؟ حنا عارفينك، قالوا لي حنا عارفينك تضررتي نفسانيا ومعنويا وماديا، وعارفينك شديتي المحامي، وعارفينك هذا وهاد المشاكل هادو تسببوا لك في اضرار النفسية وهذه وهذه. قال لك شوفي، حنايا مستعدين نعطيوك اللي بغيتي وشحال ما بغيتي، غير تنازلي. ويلي اختي، ياك ما صحابك ديك البنت راني والداها من قزيبتي باش انا ما غادي نبيع ونشري فيها؟ ها الشريفة راه ديك بنت كرشي، راه حملت بها 9 شهور، راه توحمت بها، راه تعذبت عليها، الناس في كلينيكات عليها والناس مشاهدين شحال تعذبت على ديك البنت. واش نتوما مسطين؟ كيما صحاب لكم ديك البنت راني لقيتها في الزنقة جبتها ربيتها؟ هذيك البنت راه بنت كرشي، راه 9 شهور وانا حامله بها، راه تعذبت عليها ومازال دابا كنتعذب عليها. وتجي انت تقولي لي في المقابل نعطيوك الفلوس؟ ما الفلوس ديالك غادي يدخلوني للجنة ولا ها؟ ياك مازال دوك جوج ريالات ديالك اللي بغيتي تعطيني غيدخلوني للجنة؟ واخا تعطيني مال الدنيا، واخا تعطيني مال الدنيا، حق بنتي غادي ناخذو. حتى حاجة ما تغلى على بنتي، حتى حاجة ما تعوض ليا دم وجه بنتي. واش دابا نتوما بغيتو تبيعوا وتشريو في البنت ولا شنو؟ ها كيفاش نعطيوك اللي بغيتي وتنازلي؟ اش تعطيوني؟ الخرا اللي طلعوا على وجهكم فهاد الصباح عاوتاني نبدا نخرا عليكم. كيفاش نعطيوكو ديري التنازل؟ اش كتقولوا لي دابا؟ اش كتخربقوا؟ الشتات خوتي، واش هادو من نيتهم؟ ولا نصبتي على الناس وبغيتي تفكيها معايا؟ ديك المرة طالعه كتقولي لهم بانه وراه خوتي عندي مشاكل، وراه نهار السبت اخر هذا، وراه نتوما عارفين المشكل اللي عندي، عاونوني. ها ولا الجالية المغربية صيفطوا لك وجيتي انا بغيتي ديري معايا قسمه ونفاريوها. ها هو شتي ولا ما شتيش؟ انا اختي ما كنصب على جاليه، ما كنطلب ناس، ما كنقول لهم خوتي عاونوني عندي شي مشكل. ما الحمد لله نفختي هنا هنا، سمعتيني؟ ها اليوتيوب يشهد وها الناس يشهدوا. واش عمري طلعت انا اللي باغاني نبيع ونشري في بنتي؟ واش عمري طلعت انا خوتي ضربوني في وجهي؟ عمري طلعت شي فيديو طلبت من الجالية المغربية يعاونوني، ولا طلبت منكم نتوما قلت لكم راه ما عنديش ولا ما الخوت؟ وفيقوا شوية الجاليه، الناس. وبغيتي تصدقي وسيري صدقي على شي محتاج. واش نتوما تخربقوا دابا؟ فيقوا من الناس، راه لقاوكم نيه كيضحكوا عليكم. اللي جات هادي تصيفط 5000 درهم، هادي تصيفط 10000 درهم، هادي تصيفط هادي. وفيقوا وفيقوا، راه كيضحكوا عليكم. وفيقوا، كاع اللي دايرين اليوتيوب ما محتاجينش. واش سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ كاع اللي دايرين اليوتيوب راه ما محتاجينش. لالا واش وحده يوميا كترمي الفيديوهات، فلوس الادسنس كاينه، وتجي تبقى تنصب عليكم نتوما. انا ما يكونش اختي في ديك اوروبا كتلقاو الفلوس في الزنقة مشتا ولا؟ انا باغا نفهم دابا الناس الكلاخ ملي كيسمعوا بنادم في اوروبا، ياك ما صحاب لكم بنادم في اوروبا راه غادي وكيلقط الفلوس في الارض، راه كيضرب عليهم تماره الشريفه. الناس في اوروبا راه كينوضوا مع 7 ديال الصباح و6 الصباح ويبداو يضربوا في تماره النهار كامل، راه كيعرقوا عليهم، راه كيتغربوا عليهم. راه كاين اللي ما كيشوفش وليداتو 4 سنين، راه كاين اللي ما كيشوفش والديه، كاين اللي كيموتوا والديه وهو مسكين في الغربة تما. الشريفه، انا ما كتضحكوا. والناس الجاليه، جمعوا راسكم، جمعوا راسكم الخوت. راه الا بغيتو تصدقوا راه الله ما تصدقوا. راه كاينه دار الايتام، راه كاينه دار العجزه، راه كاينين الناس محتاجين، راه كاينين الناس مرميين في السبيطارات ما عندهم باش يشريو الدواء، وانتم غاديين عند بنادم ما ناقصو خير كتقولوا بغينا نصدقوا. اش تصدقوا؟ راه كنصبوا عليكم الخوت، قسما بالله الا كنصبوا عليكم. شنو هاد الشيء؟ شنو هاد الحماق؟ شنو؟ واش نتوما معايا ولا ضدي اخوتي؟ واش نتوما معايا ولا ضدي؟ يلا غنقولوا لي واش نتوما معايا ولا ضدي. شنو هاد البساله هادي؟ شنو نعطيوك؟ شنو تعطيوني؟ تعطي لكم في القلب. اش عندكم ما تعطيوني؟ انا نعطيكم حبيبه. ياك ما صحاب لك انا ما لاقيه ما ناكل؟ اه ياك ما صحاب لك انايا قلتي هادي نسكتوها بواحد 3 ولا 4 المليون وشي تنازل؟ واخا تعطيني مال الدنيا الزين، التنازل ما عمرو غيكون، التنازل ما عمرو غيكون. وانا تيقه في القضاء وتيقه في القانون ديالنا. قال لك اللي زربو ماتوا، اللي زربو ماتوا. انا مخليه المسطره القانونية غادا كيف ما هي، سمعتيني؟ نهار الاثنين غادي يقولوا لنا الجلسة ديالنا امتى غادي ندوزو عند قضية التحقيق، وغادي نجيو غنحضروا للجلسه، وغيترافع عليا المحامي ديالي، وغيحضروا معايا ثلاثة الجمعيات ديال ما تقيش ولدي وحقوق الطفل وهذا، سمعتيني؟ غيحضروا معايا وغينوبوا عليا، وغادي ينوب عليا المحامي ديالي، وغادي نحط les preuves ديال هاد الاتصالات اللي كتصلوا بيا وديال هادشي اللي باغي نديرو. كلشي مسجل وكلشي غادي يتحط عند قاضي التحقيق، وديك الساعة اللي دارها القاضي مرحبا بها، سمعتي؟ واخر message غادي نوصلو للجاليه: وافقوا وعاقوا، راه كينصبوا عليكم هاد صحاب اليوتيوب.